السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب حبايبي تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم على فصل الشتاء والدورة الشهرية. هتقول لي هو الشتاء بيأثر على الدورة الشهرية؟ بصوا بقى، البرد طبعا وغياب الشمس ودخول الشتاء، زي ما بقول لكم دايما، ايه، ساعات الدورة بتسافر وساعات بتيجي. ده كلام بتوع زمان. طبعا ان انتي ممكن تحسي باعراض البرد لما بيجي البرد الشتاء. ممكن يكون عندنا انفلونزا، رشح. برضو الدورة الشهرية برضو بتتأثر بالشتاء. يعني ايه؟ فصل الشتاء بيأثر، بيخلي ممكن تبقى طويلة الدورة الشهرية وتستمر معاكي بدورة بتبقى شديدة شوية. وطبعا ده فصل الشتاء. طبعا احنا بنتعرض لبرودة. عايزاكم بقى قبل ما نبدأ في الموضوع تصلوا على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. يا حبيبي يا رسول الله، وزيدوا صلاة حبايبي، وكمان على قد ما تقدروا تستغفروا. يا رب يفرحكم يا رب بالذرية الصالحة، عاجل غير آجل، نفسها في ولد، نفسها في بنت، نفسها في توأم، واللي نفسها في الزوج الصالح. اللهم امين امين يا رب العالمين. طبعا فصل الشتاء ده فعلا ان هو بيأثر عليكي غير فصل الصيف. طبعا الصيف حاجة والشتاء حاجة. في الشتاء بتلاقي نفسك الدورة بتنزل كمية كبيرة، بتحسي بالبرودة، بتبقي سقعانة، فبتنزل كمية دورة بتبقى كتيرة. طبعا نحاول ندفي نفسنا، ما نحاولش ان احنا. وطبعا لو انا دخل فيه برد في الرحم، ده هيكون سبب من اسباب ان انت بتتعرضي لبرودة في الرحم، وهيخلي عندك تأخر في الإنجاب. فاهمني؟ نحاول ان احنا ندفي نفسنا. نحاول ان احنا قبل الدورة طبعا واثناء الدورة وفي اي وقت نحاول ان احنا نعمل نشاط، ما نبقاش كسلانين ونحس بالبرد. يعني مثلا انا امشي على نظامي اللي انا ماشي عليه، بلاقي جسمي بقى دفى، بيدفى طول ما انا قاعدة على السرير ومتكلفتة احس بالبرودة. طبعا تأخر الدورة الشهرية ده أو إنها تكون تقيلة زيادة عن اللزوم، ده من أعراض اللي بيكون برد دخل في الرحم. فاهميني؟ ده بيكون أعراض البرد اللي دخلت في الرحم. في بنات كتير جدا بتكتب لي أنا نازل عليا، طبعا أنا قاعدة كسلانة، ما بعملش يعني الحاجات بتاعتي وقاعدة في السرير. ما انا ما بقولش ان انت تتحركي كتير، لا، بس انا لازم اخلي جسمي معرضش نفس الهواء. ليه؟ بيقولك حتى لو انا في الصيف لو بتعرض للبرد، برد الصيف اشد من الصيف، يعني اشد من برد الشتاء. طبعا ده بيأثر على التبويض بتاعنا. ولازم يا حبايبي نحاول ان احنا نغير النمط بتاعنا عشان يبقى يعني ندفي نفسنا، ناكل الاكلات اللي هي الشتوية. سبحان الله، ربنا خلق لنا الحاجات اللي تدفينا في فترة الشتاء، والحاجات اللي تدينا طاقة فترة الشتاء، واللي تخلي يطلع البرودة من جسمنا، يعني على قد ما نقدر. طبعا فصل الشتاء ده بيرجع طبعا النظام الغذائي بتاعك، نحاول نعمل رياضة، نحاول نعمل نشاط، بنحاول ان ما يبقاش عندنا توتر، لان طبعا التغير الدورة ده بيأثر، تغير الفصول ده بيأثر على الدورة الشهرية. زي بتوع زمان كده تقولك الدورة اصل ده من تأثير الشتاء، اصل ده من تأثير الصيف. يعني كانت اما اقول لماما مثلا رحمة الله عليها، حاسة مثلا تقول لك اصل الدورة الشتاء تأثير الصيف بسفرة. فاهميني؟ فده بتأثر، طبعا بيأثر. وطبعا هنحاول ان احنا يكون عندنا نشاط عشان الدورة تنتظم عندنا، ونحاول ناخد وصفات لتنظيم الدورة وتنزيل الدورة في ميعادها وتنظيم الهرمونات. فاهميني؟ طبعا فترة الشتاء قلتلكوا ممكن الدورة تنزل عندك كتيرة او غزيرة. فترة الشتاء ده ليه؟ لان طبعا مفيش حركة، مبيبقاش عندنا حركة في الوقت. في الشتاء بنبقى الحركة بتاعتنا قليلة. نحاول ان احنا يعني ما نبقاش سلبيين ونعمل نشاط شوية. فاهميني؟ عشان ما يبقاش عندنا كسرة في الدورة. يعني او مثلا انا جات لي الدورة وخلصت، ما احاولش بقى ان انا اعرض نفسي للبرد. على قد ما اقدر ما احاولش ان انا اعرض نفسي للبرد. احاول على قد ما اقدر ان انا اخد ضوء الشمس. ضوء الشمس على قد ما اقدر. يعني لو عندي متاح ان انا مثلا اقف في بلكونة او ان انا انزل شوية، ليه تعرض ان انا اخد فيتامينات طبيعية. فيتامينات طبيعية عن طريق ايه؟ عن طريق اشعة الشمس. فاهميني؟ طبعا البرتقال بجميع انواعه، برتقال، وانا منزله وصفات كتير جدا بالبرتقال.
يعني الوصفات دي هتنظم عندنا الهرمون وهتخليه مظبوط. زي برضو كده في الشتاء، في الصيف البنات، في بنات بتبقى الدورة عندها بتكون قليلة في فترة الصيف، ده يرجع برضو لارتفاع درجة الحرارة. ممكن كمان بتلاقي فيه ارتفاع في درجة حرارة جسمها. الارتفاع ما تحاولوش ان احنا ولا في شتاء ولا في صيف. زي ما انا قلت لكم، برد الصيف اشد من الصيف، وبرد الشتاء طبعا احنا بنحاول على قد ما نقدر نعمل كمادات دافية نحطها على منطقة اسفل البطن، ده عشان تطلع البرودة اللي بتكون موجودة في عنق الرحم على قد ما نقدر. كمان بعد الطهارة من الدورة نحاول يعني ان احنا نعمل تحميلة اثناء الدورة، ان احنا نشرب القرفة، الحلبة بالعسل الاسود مع القرفة. البنات جربوا الوصفة دي وسبحان الله ربنا كرمهم كتير جدا وكان حملهم في ولد. وبعد الطهارة من الدورة ممكن نستخدم تحميلة. الناس اللي دايما بتسألني على التحميلة، تحميلة يعني بصلة بشيح، حلبة بسكر، سكر نبات، دي اسمها تحميلة، بس بالطريقة اللي انا منزلاها دي عشان تسحب الرطوبة اللي موجودة في عنق الرحم، عشان تظبط عندك الهرمون. مش معنى ان انا جاي عليا الشتاء او جاي عليا الصيف ان انا لو في الصيف ما اقعدش في الحر، لو في الشتاء ما بقعدش معرضش لنفس البرد، ما حاولش ان انا امشي حافية، ده عشان ما ادخلش حافية حافية. ما حاولش ان انا استحمى واسيب شعري مبلول، ده يدخل برودة في عنق الرحم، ده يكون سبب من اسباب تأخر الحمل وانتي مش واخده بالك. الشعر نفسه المبلول ده بيعمل برودة في الرحم. لو انا مشيت في الارض حافية يعمل برودة في الرحم، لو انا قعدت على الارض كده من غير اي حاجة برضو بيعمل برودة في الرحم، كان شتاء او صيف. زي ما انا قلت لكم برودة الصيف اشد من الصيف. فاهميني حبايبي؟ هنحاول ان احنا ندفي نفسنا في الشتاء عشان ما يخشش برودة في الرحم. لو دخلت البرودة يعني الشتاء زي الصيف، حاولوا على قد ما تقدروا. لو انا في الصيف يبقى ما اقعدش في الحر، لو انا في الشتاء ما اعرضش نفسي للبرد. شتاء او صيف ما مشيش حافيه. شتاء او صيف ما يبقاش الملابس بتاعتي مبلله، الملابس الداخليه ما اقعدش على الارض او على السيراميك بقى مستحليه بالرطوبه بتاعته، لا كده بتدخليها في عنق الرحم. ما اقعدش اعرض نفسي، احاول اغير الفوطه الصحيه، ده عشان امنع واتفادى ان يخش عندي بروده في الرحم. الناس اللي دايما في الشتاء بتنزل عليها تكتلات من الدم، ده بيدل على ان انت عندك بروده في الرحم، وطبعا ده بيكون سبب من اهم الاسباب في تاخر الحمل. فاهميني؟ يبقى الشتاء ندفي نفسنا كويس ونشرب مشروبات دافية، نعمل قربة مية دافية، او ما عنديش قربة ممكن اي ازازة ونحطها في مية سخنة ونحط لفها في فوطة ونحطها اسفل البطن، دي عشان نطلع الرطوبة اللي بتبقى في عنق الرحم ونساعد نفسنا على الحمل. فاهمين يا حبايبي؟ واقول لكم ايه، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.